عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه هي الحلقة رقم 795، ونحن لازلنا في الحج الصوفي الكافر. هذه الحلقة هي مناسك الحج الصوفي القولية والعملية، وهي من جزئين. هذا هو الجزء الأول، لأن بقى هم شرعوا كتير قوي فيما يقوله من يحج إلى القبر المقدس أو إلى الوادي المقدس وإيه اللي يعمله. فابن الحاج احنا قلنا له كتاب اسمه المدخل، ووضح فيه طريقة المناسك القولية. يبدأ بالقول فيقول: إذا كان الميت المزار ممن ترجى بركته فيتوسل إلى الله تعالى به، يعني ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. يعني أنت راح تزور واحد ميت عادي؟ لا، ما ينفعش. يعني راح تزور قبر خالتك، قبل جوز خالتك، قبل جوز عمتك، قبل ابوك، قبل مرات ابوك، دول ناس عاديين يعني لا ترجى بركتهم. يعني اما راح تزور قبر ولي وترجى بركته، يبقى تتوسل الى الله تعالى به. يعني تقول: يا ربي ببركه الشيخ زلفوط اعمل لي كذا. يعني كما قال سبحانه وتعالى: ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفى. اذا هو هنا بقى بيعمل الوسيله الواسطه، واحد ميت. يعني ربنا سبحانه وتعالى قال: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني. قل ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، وقل ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. ربنا قريب سبحانه وتعالى، لكن هم استغفر الله العظيم عملوا ربنا بعيد قوي وراح حطوا الولي في النص. يبقى إذن بقى ربنا بعيد، خلق العالم وسابه. استغفر الله العظيم. وانت بقى لما تتوسل بالوالي ده، هو يوصل لك. ابن الحاج العبدري برضه في كتابه المدخل بيقولوا يشرح التوسل القولي، يقول لك: ويبدأ التوسل بالنبي إذ هو العمدة في التوسل. طبعا هم عملوا شخصية إلهية لمن أسموه محمدا غير النبي محمد الحقيقي، وبعدين عملوه التوسل اللي هو به الأصلي، وبعدين بأهل المقابر أي الصالحين من فضائحهم، ثم أدعو نفسي ولوالدي وأشياخي ولأقاربي ولأهل تلك المقابر ولأموات المسلمين وأحيائي وذرياتي من يوم الدين ولما غاب عنه من أخواني. يعني عمل بقى ترتيب بالنبي اللي هو الإله اللي عملوه، وبعدين بعد كده بالصالحين كذا كذا، ويدعو بهذا النظام. برضه في اختلافات. يعني ابن زياد في كتابه الكوابيس الزهراء يقول لك: من قرأ عند مسجد الرفاع قل هو الله أحد 11 مرة وسأل الله حاجته قضاها. تلميذه السخاوي بيقول لك عند ضريح السيدة نفيسة كانوا يقولون عند زيارتها وسمعنا عبارات خاصة فيها ذكر آياتها آبائها والتشفع بها والاستجارة بها. يعني هنا طريقة وهنا طريقة. ده المناسك القولية. وهما طبعا سابوا للواحد حر بقى ان هو يعني يتوسل باي، يعني يطلب اي حاجه. واحد الجاموسه بتاعته عيانه، واحد خالته عندها مغص، واحد كذا، اي حاجه يروح بقى ويسال ويقول زي ما هو عايز. سابوا الحته دي مفتوحه للناس يعني. لكن بقى المناسك العمليه دي اللي هي المهمه. طبعا في مناسك الحج معروفه اللي هي يعني الطواف والسعي والهدي والاعتكاف، يعني تعرضنا ليها. لكن هنا بقى في المناسك العملية في الدين الصوفي في زيارة أو الحج للأضرحة، موجود فيه بقى حاجات تفصيلات كثيرة جدا. هو يعني متأثر بالمناسك للحج للبيت الحرام. و احنا قلنا طبعا ان اذا كان هناك حرم زماني للحج اللي هم 4 أشهر، هم حصروها في أسبوع. الجماعة الصوفية عملوا حرم زماني أيضا للحج وسموه مولد. فطبعا في مولد النبي اللي هو الإله اللي عملوه نبي،
اللي عملوه استغفر الله العظيم لا علاقة له بمحمد عليه السلام. وفي موالد الأولياء، مولد السيد البدوي عملوا له 3 موالد، يعني زي ما عملوا له حج وعمرة مع عمرتين يعني، والدسوقي والرفاعي وكذا وكذا والجيلي وكل الناس دي كلها، وطبعا مولد الحسين والسيدة زينب والسيدة نفيسة، كل واحد له مولد. وده المولد ده هو الحرم الزماني، يعني إذا في حرم مكاني اللي هو الضريح، وفي حرم زماني. وبعدين بقى في توسل، زي ما الناس بتروح عند بيت الحرام ويدعوا ربنا، برضو هم بيروحوا في الحرم الزماني عند الحرم المكاني بتاعهم ويدعو الله سبحانه وتعالى، ويحسبون أنهم يحسنون صنعا. فمقابل أشهر الحج البيت الحرام مثلا البدوي، مثلا هناك موسم محدد للحج البدوي هو المولد الكبير في نهاية شهر أبيل وأول شهر مصر بالتوقيت بالشهور القبطية، بالإضافة للمولد الصغير والمولد الرجبي، يعني في 3 موالد صغيرين بالإضافة للمولد الكبير بتاعه يعني. وبعدين العمرة في زيارة السيد البدوي مفتوحة طول السنة، يعني مش معنى كده ان انت بس تقتصر على ال3 موالد بتوعه، لكن لا، انت تروح تحج للبدوي في اي وقت. ما انت يا اخي بتروح معاك فلوس، والفلوس دي في نهاية الامر بتوصل الى ايدي السدنة والخدم الضريح. وبعدين بيروح طبعا هناك يعمل قدوم ويعمل طواف، يطوف حول الضريح كما يطوف حول الكعبة، ويسعى ويقدم الهدي. ايه هو الهدي؟ حاجة مشهورة جدا في مصر اسمها عجل السيد البدوي، ينحر عجل واللي مش عنده عجل ينحر معزة الى اخره. لكن اهم شيء بقى يعني يهلل لغير الله اللي ربنا حرم الاكل منه، والذبح على النصب ده كله اللي ربنا حرم الاكل منه، ده اهم حاجة بتؤكل في زيارة او الحج الى الانصاب المقدسة. وهناك شعر بقى للبدو يقول لك ايه، يلخص هذه المناسك، يقول لك: ألا أيها الزوار حجوا لبيتنا وطوفوا بأستار له تبلغ المنى، وعند الصفا فاسعوا وحلوا من الرحال يعني، وحلوا رحالكم تحط ذنوب في مواطن أمننا، وفي يوم عيد الوصل أوفوا بنذوركم كذا تفث فقدوا وطوفوا ببيتنا، فكل زمان فيه وصلي فعيدكم، وكل زمان فيه قربي لكم منا. يا راجل خد كل اللي بيحدث في الحج وراح عامله في الشعر ده وعمله على القبر بتاعه او النصب بتاعه او الرجس بتاعه. اهلا وسهلا بكم حبايبي ورجاكم على حضرة القرآن في قناة القرآن في موقع القرآن، لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.